بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أصدقائي وحبايبي. دي الحلقة الثالثة إن شاء الله من سلسلة حلقات علاج الكورونا، ودي إن شاء الله هنخصصها لعلاج الحالات الشديدة أو العنيفة. وزي ما قلنا في الحلقتين اللي فاتوا، إحنا دايما بنعتمد في العلاج بتاع الكورونا على ثلاث حاجات: الأعراض الإكلينيكية والقياسات الإكلينيكية والتحاليل والأشعات. طيب، زي ما قلنا المرة اللي فاتت إن الحالات لو هي بدون أعراض أو أعراض خفيفة جدا مفيش علاج دوائي، يعني نون فارماكولوجيكال، يعني بننصح بالعزل، بالسوائل، شرب سوائل كتير، أكل صحي، ممكن تاخد فيتامينات اللي أنت عاوزه، فيتامين سي، فيتامين زنك، أوميجا، كلها يعني مفيش سترونج ايفيدنس، لكن الناس بتاخدها ومش هتضر الحقيقة. والأهم حاجة إنه تو كيب هيلثي، وتاخد بالك من نفسك وكيب ان اي على الحرارة بتاعتك، وتحافظ على نفسك وعلى الناس اللي حوالين منك. لكن لو دخلنا بقى في الأعراض المتوسطة، يعني زي ايه؟ زي في حرارة، في آلام في العضلات او في مفاصل الجسم، في فقدان شهية للأكل، في ترجيع او اسهال بسيط، فقدان حاسة الشم او التذوق. في الحالة ديت بنبتدي لازم علاج بقى. اولا بنبتدي بعلاج الأعراض. اشهر حاجة طبعا الباراستامول او البنادول، ده للآلام وللحرارة، وبيتاخد لغاية 1 جرام، 1 جرام لغاية كل 6 ساعات. وبندي ممكن برضو العلاج الأعراض لو في شوية ترجيع بسيط، ممكن ياخد ميتوكلوبروميد أو سايكلازين 10 ملغ 50 ملغ. الميتوكلوبروميد 10 ملغ 3 مرات يوميا، والسايكلازين 50 ملغ 3 مرات يوميا قبل الأكل، مع شرب مهم قوي السوائل الكتير. طيب، لا في علاج بقى ايه؟ لقينا عندنا اعراض متوسطه، يبقى لازم في نبتدي على طول بقى دلوقتي العلاج الاقراص بتاعنا، اللي هو ايه؟ اللي هو الازيثروميسين 500 ملغ مره واحده يوميا لمده 5 ايام. وبندي كمان الاسبرين اللي هو البيبي اسبرين 75 او 80 ملغ وانس ديلي. المهم قوي نبتدي تحاليل الدم، علشان احنا هنحتاج ندي اقراص سيولة الدم او الحقن حسب التحليل. التحاليل احنا المره اللي فاتت قلنا كميه تحاليل كتيره، ودي مهمه احنا بنعملها في المستشفى، لكن انا عارف ان عشان الظروف الاقتصاديه او يمكن تكون غاليه. فالثلاثه، في 3 تحاليل لازم نعملهم اللي هم السي ار بي، عشان ده اللي بيبين لنا اذا كان في اكتيفيتي للديزيز ولا لا. وتاني حاجه عد الدم الكامل اللي هو السي بي سي، اللي هو كومبليت بلاد كاونت، وبنبص عليه بالذات على الوايت بلاد سيلز، عد الدم الابيض الديفرنشال بتاعه، اللي هو لو نيوتروفيلز عاليه معناها ان في كونكوميتنت بكتيريال انفكشن، يعني في بكتيريا مصاحبه للمرض الفيروسي. ودوت لازم بقى ندي مع الازيثروميسين حاجه مضاد حيوي معاه مساعد زي الاوجمنتين 1.2 جرام مرتين يوميا، او لو حد عنده الرجي للبنسلين بندي السيبرو فلوكساسين 500 ملغ مرتين يوميا. وبنبص برضو للليمفوسايتس، لان كل ما قلت الليمفوسايتس معناها ان المرض الفيروسي بقى المره دي مرض عنيف. يبقى مهم قوي نبص على السي بي سي. يبقى قلنا السي ار بي، قلنا السي بي سي. ثالث حاجه البلازما دي دايمر مهمة. البلازما دي دايمر مهمة جدا جدا جدا، لأن هي دي اللي هتوجهنا لعلاج أدوية السيولة اللي مهمة جدا للناس، بالذات الناس اللي هم الرجالة اللي فوق السن 60، اللي عندهم مصاحب معاهم أمراض مزمنة. البلازما دي دايمر دي لو طلعت إن هي واطية، يبقى احنا هندي الجرعة السيولة للدم القليلة. المريض عنده ضيق في التنفس، انت حتى قبل ما نتيجة البلازما دي دايمر تيجي بتبتدي على طول بالابيكسابان اللي هو 10 ملغ توايس ديلي، او الريفاروكسيبان 15 ملغ توايس ديلي، لغاية ما تيجي نتيجة البلازما دي دايمر. طلعت البلازما دي دايمر قليلة طبيعية، يعني يبقى انت ممكن تقلل الابيكسابان تخليه 2.5 ملغ مرتين يوميا، والريفاروكسيبان ممكن يبقى يقل ل 20 ملغ مرة واحدة يوميا لمدة 4 أسابيع. لو انت عندك ضيق بقى في التنفس وبلازما دايمر بتاعتك عالية، لا يبقى احنا لازم على طول على أقرب مركز أشعة نعمل أشعة مقطعية بالصبغة.
غير الأشعة المقطعية اللي هم بيعملوها للتشخيص. لا، هنا بقى للصبغة علشان نتأكد إن أنت ما عندكش أي جلطات. ولو لا قدر الله في جلطات في الرئة أو البلازما دي دايمر معاك عالية جدا، يبقى أنت لازم تاخد الحقن بتاعة الكليكسان اللي احنا بنديها 80 مللي جرام وانس ديلي لمدة أسبوع، لغاية ما طبعا depending on the weight، احنا بنشوف وزن المريض كام والدكتور هيقدر يوجهك حسب وزنك. اللي هي 1.5 مللي جرام وانس ديلي لمدة أسبوع. ليه بنفضل في الحالة دي إن احنا ندي الحقن مش بس للإقراص؟ لأن هي أقوى تأثيرا، وثانيا لها كمان أنتي انفلاماتوري إفكت. وبعد منها نقدر نقلب بقى بعد كده على الابيكسابان. في الحاله دي بناخد بقى 5 مللي جرام مرتين يوميا بس لمده 3 شهور. طيب نفترض ان السي تي سكان اللي هو سي تي بي اي اللي هو الاشعه المقطعيه بالصبغه طلع ان هي ما فيهاش بالمونري امبوليزم، بس البلازما دي دايما بتاعتك عاليه، ساعتها بتاخد حاجه اللي اسمها الانترميديت دوز. يعني ايه اللي هو الابيكسابان؟ 5 مللي جرام مرتين يوميا. انا كنت اتمنى طبعا ان احنا يبقى عندنا دواء ثابت لكل مرضى زي مثلا كنا زمان بندي كيسه كده مجموعه البرد لاي حد عنده انفلونزا، خد الدواء ده وخلاص. لكن للاسف الكورونا مش كده. الكورونا بتسبب حاجات احنا ما شفناهاش مع الانفلونزا العاديه. احنا بتعمل حاجه اسمها التهاب في الشرايين الدقيقه، والتهاب عنيف اسمه مايكرو انجيتس. ولقينا كمان ان الغشاء المبطن للشرايين بيتغير طبيعته، بيعمل عندنا حاجه اسمها اندوثيليا لايتس، وكمان بيعمل ثرومبوزز، وكمان بيعمل انجيسيس، مايكرو انجينيسيس جديده، يعني شرايين دقيقه صغيره بتتكون. الحاجات دي كلها ما كناش بنشوفها في الانفلونزا العاديه، بنشوفها ساعات في امراض شبه اللي هي امراض المناعه، زي مرض الذئبه الحمراء. احنا لقينا ان تحليل دم بيطلع في الكورونا عالي اللي هو اللوباث اريثيماتوزز انتي بودي، ودوت بيسبب ان المريض بيجيله جلطات كتيره ولازم يمشي على مضادات التجلط، يعني او اقراص للسيوله زي اللي قلنا عليها الابيكسابان اللي بتشتغل على الجانب الوريدي، وكمان بيمشي على انتي بليتلت زي الاسبرين، او لو واحد عنده مشكله في الاسبرين ممكن ياخد الكلوبيدوجريل. انت لازم تتاكد ان انت واخد الأدوية بتاعتك بانتظام. وفي الحلقات القادمة بقى هنقول لو انت معاك ضيق تنفس ومحتاج أكسجين هتعمل ايه، ولو انت تعافيت بقى من الكورونا والحمد لله أفضل دلوقتي، ايه المشاكل اللي هي اللونج تيرم بروبلم، المدى الطويل بيحصل في المرضى بتوع الكورونا. هنتكلم عليه إن شاء الله في الحلقات القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.